السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لبوكو سي إنكي نجاسيني داوك مسحساي داوك الدود داوكني سنة الهنا فانتي شركة التكي عند شركة الته مالي أولها دفينك إنك أدينا أفك انتم حسبت يمرا أسيد حبانا مكا أنها ستمتو لما بردولتي فانا لأكادو تكيه تو روسيا كي كادو أوكران أكني تمهبكو سكتين مداوكو مسحساك ستو داوكو خدفكو تو أكني اللي تبينمو يرداوكو تونا عندي تأجد انتم نهار سملك عبد القادر كامل محمد أساكو تقوحا اتكي شرفي بالله أكني هم دومينيك ديروه دومينيك تقع اتكي سيدي حسنتي قد كادو تنا لرسول أكني كادو تامتك سجمي مقعد تنا كادونا قت بوليس كادونا أي دكاكن تكك هنما كادونا ويلسل صدوه اللي عنده اللي هنا قرطي مقعد لوكا رسول كادونا عند وادلو مقعد تامو مكني كادو أبي سجم كاهتو جح إتكي شون في هالسكنة مايل كده كنا مال في كتابن كيل حكين إيمتمية توه يا رجونه هو تمكن كتب لنا نهار سملاكا الحاج عبد القادر كامل محمد شرفي بالله الطيف شجوا بالله تلا كالتنا مقاعس هنا كني كاهم تمكن كاتنا علي سلاية حسن محمد كاملي توه كاتنا بوليس كولونيل عبد الله عبدي كني كادونا جيت مكا التنمية توه كي أسوق كادونا أبي مهي أرجو كني كادو تساكو بالله تمكن كاهنم وليه رسيدا تو كالتنم مالية حاجة عند شركة التيفان تي شركة التحاجة وجهها التنمي أكاسمو كويو تو شركة التكاتون نهر ساحشان أمارها واسايا ضمنت لكن هي نقولت الجلسون تدانا هي نقولت وجهها التنمي الكمبسكي هوتيل اللي دفنك إن فكنتم بانكيتي أولايتي يتون كادون حكومة آدوتي شركة التكاد فتاة شركة التليشيا مرأكين كادو تمكت تنجلمية ولا شركة التكي فانتي شركة التوجه التكي الأوكلانا اللي تون كادو دسون دودانا هي نقول توجه تحتنمية تون كادو واسايا دمانة تون كادو كينك اللي يكون دودانا توهم كادو دسونه أبون أولد دنا هن نقول تكين دفلي دك دير تمدا فينا سين كارسوق إننا منقو وزارة تهفاية شركة التليشيان أمراية تنقادنا حكومة أدي تفكا منقو مسؤولين كن جبا إدت سجلهم اللحبه تكل كاتنا افتداء بانكي كي تنقادنا أكم مري تما سعودية شركة تي مقواد لتونا كادونا فيرما كن كادونا تمار حكا تبليدنا إلا حبوه كادو صحيحين وتوكو جمد الآف أنتي بانكي أعسين ينا أحمد عثمان أكن كادونا يابتمية وسكاتك الأبيه يابا إتلوكو وكتاينو. Un projet ambitieux qui correspond à تما بروجي ديرتو مبولولو دا بسنهن بروجي مقو اجروهو اسقلكو مقو عركا اقودكي عن دفي بحسسنا احنا نما اكني كبوتي مالية وقت تحتني ملي حدوي ويكك أكما دهننا أملا أكني تمها مدور دلها هاي نهننا أملا كي تهلوكا دوبولا أكاكا تنيملي اللي تامتن احنا نمان سيويكك حبوسكا أغاردكا سوغنهنا كني تمهاكا سنوتا تماملا أكاكا دور رهنا كني اللي حبوهوي أواي تما بروجيه توقحتكي مالية وزارة تاقبت لهي فوحة إسكاكتنا أواي تولي تنهتن إن لا دولة أكاهتن جحي لهي ماليكك إنكي دولة إيمي نمي هايتو من سيلا تبنوي نحن وعدي قحسي مالو وقت تحت نمكنه يدك أكاك آلينو تما بروجيهتو قحتكي ملا اللي هيان مرها كدتو الدعاء اللي توه شركة ديسي إكنوكوي توه الإنكي لونو هيرين ملا أبينت أسيسونو مالية مدر وزارة ملاك إلياس مسعد ولكن كادو تو كم دل يابتمية إلياس إيه كادو أسيكت اللوك أبنو. Le gouvernement de Djibouti, en premier, le chef de l'État, conscient
gabooti xukuumata dowlad abba fuuxadkak anugu tamahala gidbaabini iyanihi taarigihii tuhumaya amu aka kortuhu gixilo akahtuy fukuni ila xabusanuutaha gabootida dalwaadulu arxad haytihtan malaka rakiibo dhisaamad ugute isaamugtaamid tahtan sharikatitehi taama akulsa bahsiisoonuhu rasida dala fayaha cundaanaytaha taama ette abaka kinni tuhud kentaama keetum mabulu taymaacimiyi magumaluli fiirisne arxad akahayne kahtaarigan inaha afara ligidih adataa baxara tabanaka faya inahi iyatuhu boolkee laxtanta takehtana baaruuraka tabankee lixe hayto farudgaxane doing businesi abtehtana gurantug fuka cultuhu madurwaadulu boolta takehtana baaruho fanata sharikatitee tanabu tacandu tasgalleheetani mili abtahtana taamaatuhulu taama gerso keenig tamcimkeehi gishe inig araxadkeeni haynehi tuh taama xaagida ili dhabuxusnamkeehe توهوكو قمدل كادتنا عفرفت علي السلا كن كادو داغوسنمي وسكيه يعني ميتالو كتاتن ساوكاتو بلنينها تاكلي فانتاروكا كيكيس c'est-à-dire signature de convention فانتكا كيكيمي فون دي غارانتي كي لحبانكي قبوتي هدلا تامتهيا كريدي انتربرينور تاي مشاريع قبت لمراي مجهي عنداني تكني يحي توكلي فون دي غارانتيك هدفها توقعتكي بانكي كاتارجن إنها بانكي قحصة يحينمي كاي قريل هيني كالي حين لقعوي تو لقعو سكو ضمانة فرا تو لقعو قحتي عمي ضمانة فرا تو ضمانتا مجهي عصبة بروجيكي عنداني تي بروجي لو كماتها وعدي و ضمانتا كبوا ما تكي تو ضمانتا تو فرو كبيا أفن دي غارانتي أرحت كهينمي تو فرو كيوانا قد هاي تو فرو كبتماي دولة أرحت هاي تهتن ماليو غارانتي تو عصبة انتربرنوري هن يكادو عصبة مشاريع باهمرها يحين فرنتهيا توكل فرانا محاي توكل فرانا ما ددلاي عندانيتي كادو تامسينك يوعيه هن كادو مقب بروجي جاي تونل مالو واكسوكتي مالو جاي تهاي تاما بسهل بياناي بارو كادو اللي دلالتان الرسيدة راعيهن داقولو تبنو مالية مدرو وزارة ملاكاته قمدلا جابان إرقاكيني أنقراولي يلم جابان إرقالوك تونا تمدفينا كقمدلا يلي يندفينا كنوكو ولا لا يتلوك بتحاجد وجهي تحتني كني اللي يكل سمية الرفل كاتونا مالية حاجد وادلو أبانا هن حتوكيه نكادو تككي كحس تككي نكادو تتلوك اللي أبانا هي نقولوا توجه تحتني أما قولك نكادو واللين جبوتي توجه تكتوي مدور حاجد وادلو نرسو تونا كادو بشو هاكاية فرداديت علسك بسوك حنانه إني ماكوكين كادو إدقيت معنا وليه رسيداغو كو تنمي نفده إده توقع إتك أساكو ألف باتي سوهي رجيني ينين أيرو أفايدا كيني قرسيني مية عالم الألف باتي سوهي يرجيني ين أيرو أفايدا اللي قرسيني ين رحل عقل سايوكي دالا وزارتك جيكا يتبريتو وزارتا يتنعكو وزارتا كيني كادو تمكل كاكا جيدم عالمك أفرده تمكل كادتنا هالباتي سهير جنهين أرو أفاد أرو معكويو نفدك أباكو بايتو تن حسن محمد بليلي تبريتو وزارته ملاك مصطفى محمد محمود يو سايو كده لا وزارته ملاك مؤمن محمد حسناي تنعكو وزارته ملاك منى عثمان أدناي تنا كادو في هاشا أعسينا أدو عالي السعودية كني كادو إدت إنجليتني دفلي توكل مكمبر كادتنا أدم برسني ولفتنا كادتنا ألف باتسو حاجدا ودري كهربايتا كهباني ماكو كني كادتنا كل قرسان لوانا ما يتوهن كيه سيوتك عداقة باسته يمري
مرقتنا كادونا أتحقق سنينك أختبتيني أباساني ما كوكيني لفلي بركة يمرا يدومتنا برتوي برسانا توكل مقوادو كني كادو تما فيه بردو اسم تمكل اللي إجرسانا راسيدا كوكوتو ينفدو وقتها ينداغو دسوغو إنك ينفدك أبا كوبايتو كادونا إنو إتحسن حمد بليلي حسن حمد يلتارياني كني داغو سنمي ستتني كادو إتالوكو أسكابينو. Journée de célébration de la lutte contre l'analphabétisme, je profiterai. Asaki hayroyu igimadi teli saduhu abnahnan gixilo taybulleh tanili afayda akah abnahnani miliyo yexeni enin angaral kasis wama ini fider diso abtahtan gixilo okini toho igimadi tel saduhu garisahtan gixilo kinuko sayo sahala kadra mahmud xeed fuuxadka ka anuko إنفدي مبدع عجيتي ميتكي جمادي تلي سدفتان جحلي هي أمكتة بايسي وايتي ميه نيجي حلو فريقت بابني الدكرة ويا ويدرهي أرحي وايتا بولاتي وايتا فريقت بابنها عيجي وايتان فردينتا في ركلنهنا هدفا إجماع بايسانا ماي توك أولهي أمو كورينونوي إدي أنوكو بركده بريتوكيني أبنهنني ما توهم ماي أويا توهم نغايا أراحت هاينام كيهي بريتو حاجدي نغاي أكاه يكينها أكا فرديني تحتنمي أراحت أكاه هاينام فردينتا تهوكو أوجمد الكاتونا تبرتو وزارة ملاك مصطفى محمد محمود أوكي كادو راغوش نمية مصطفى محمد محمود يمكادو إتلوك كتاتينو. Moi, un grand honneur en tant que ministre de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle. عالم لا تبريتو هي رجيني هنين أيروه أفايدها سيلوك أفايدي تما رفيو هاي تحت بريتو ملاكه أنوكو تبريتو كي مغو جتته بريتو لو كني مقاعسيني هنين متسنة تما أفايدا تما فري منصرية لا تكفو فري وادل تكفو بريتو فردين تحت نمكني أيون تح إنكهي حريتاي تكي بريتو دعتم آرغو كوتو جحلولوسين دوكاك سلاها بريتو تيابنهنا النوعدي إني فدير دي سوكك حبنام إنكين نحمتك فوحتك دولة أبه بروح إناي تاي سيوس على جفتي كدر محمود حيد أنوكو تبريتو بسوه مرحوي علمي قرانتو أيون تيدا دلاي ودريشي حبانتيا هنا لبوكسيه رسولو أيونتها إنكيه بريتو أبانا فردينتا رسوك بسوه مرحو اللي دي كسانا رسي أيونته بريتو لهتا نمكنوكو رسيدا عافيت وقتها هنداغولو تبنو عافيت وزارة ملك محمد ورسما دريه توحا إتكي سيما دبال أساكونا مقام تونه دايلي حاجيدا قلسي هاي مركين قاد دفين اللي يلمي مدسواية تونه كاتبا تبيبيو كحاجيدا لحيان مرتككي دكاتير أعسين إنكي كني تمكلي دفين سيحيه تو أرحي شكونغون يا دي عسته يعني بياكاي رفلي عصويو تنكاد رمضاية عنصر له يعني بياكاي تم بياكا توقع إتكي دري دوال كاتونا فيا هوا وي يمبله تو درافي تتكي درافي لي تو كلك أساكونا نم تم بياكا حلو يهوي أمتك دحريش نهو سرنا فردم تحتن أروحايا حد ما إنك اللي إنجل إتاي تو هذه النجات تككي إنك هذا كروحلا حب سنة فردتن كني إدابي محمد موسى يمي تلو كتاتنا مسايين كسنا بياكتا تو بياك إيه اللي هاي أمني ده هي خاطري ما تم فردينته دوا كل عاد خاطر لينكي جيتنته وإذا كريك هندومة تناي وإذا خاطر التندوي دوين كبرتني تو عدنا تو أفتبي حاجة دي قحتكي أفتبيه كأني عكها بكنها مستقرة دينا فردينته شينا أتونا عرب بارو دلوك توي فري هايتو أده أبانا حين حاجة تاماي الحسنة تواتك مقوى دلو ما يبلك إنك وجلسانا ماي توي ما يبل أخكادتنا أبو بكر عمر حدك إنك بورس على كنو قدم زون فرانسكي بور أصعله إنه إيا أبو بكر عمر حدي فري هايتو أده توي شينا كي إمارات عرب بارل وادل تنا كادونا قرسيني يعني ما يبلاكي دفينكين الدينجلم تما زين جاء كهيانا يعني مقالكين تمهمي ما بلا لبين مي توكل كبروتشين إنجليك كما دلكاتنا
بلا اللي أبينه ين أروح كني كادو قفميته كل توكل كادو كداغوسيني كالي داغوسيني هنا حرف لي كادو نرسلو أفرستر حاجة ده وجهت التلمي على وضعتنا كادو إنه نفنتار وجهت التلمي لكو كن كي أساكو الصبح الساعة سجل اللي فيه أرحل حنبلي حافظة جرك قدمي تمجر كادو ديقلوكو حنبلك عافية مدبايا دخترك درتيني هن حافظة قدي كونو تتكيه تنعروا إنكي جنبك إن كادو تكل حفو نسمت يابانا مايا سيسوكو تونا كادو جرب برغوسو إدا تيمتي تو جرب كادو برغوسين يمكن إدي يابانا جركك وقتيمي أيدو مكادو تونا يارجيني ألو أنا مت يابانا قلت مالينو تونا علي سبيحك بهانه يعني قاتا كني كادو يبرين مية قاتا كادو تونا طوي كيه منقوه يعني قاتا كني يبرين يابانا مايا بياسة تعسيتي إتا علي سبيح عند كني كادو عشورو إدك أكل جاك تماقات تبرين مية مروتون كي لحقولو كني كادو تماكل يبرين يابانا مايا إن كي أولو تبول عقارا كني كادو نا كاكا سكتيمة يابانا مايا إتا تأفرال في كي لحبوله عقارا كني تماكل يبرين حرسين مية مالو كنا مليونو يسيدي حبوله ألفي كني كادو تماقات ياماتيمة يابانا الرسيدة كوكو اللي حبودا قلتون كادو تبا إنكي الربي ما يصدق كني كادو التنمية تو إدرس تو علي موسى عبسية علي موسى عبسية تقع إتكي عمر البشير المقاعسين هي ندختر كن اللي ربي مي تمجن نجيو أبوك كهبه يعني جون في هرسك إنكي سنة الفي سجلبوا لي كنتم كيكونوا على الطلاق يوبك هنا إلى رترتي بيم إدل كن كادو تامي تك السجمية تمجن نجيو تقع حتكتوه كو جمع دالكادونا جمع جرته إجله أبكني يكمية توكل متان ودرستهاية توكل جمع دالكادو إربيه أنكسي وعوادلتون كادو بريزدان كن يكم تمجن نجيكو جبناك لحيتك تندايلو كن الدنيا الرعتمية تمر كادو يبيني جمع المالية وزارة ملاكاية تدي تادي مكابه إربيك إنو بياية توكل عوي وزارة ملاكاية داجتيلو ملاكاية هنا كادو برلمانتار مري إنكه تعديفر ممكن نكاح تطوسانا مايا كايرا به اللي الدنيا تاسع خير حكا كراعيهم برحمة إيمانك صبر حيب إن الله وإن إليه راجعون رسيد أقولك عالم دا قلت بأنه عالم دا كتون عندها تأجيتين تم يوكرين وقتها يندقوي يوكرين كتون نكادو روسيا فنتا حسب تتكبر سوق يعني مراكن تتح حبانا يوكرين فنتا كونا سنتك أمو وكدستي ويا سوقيك جمد الله كمال السبت تجو حتكي إنما أبارو فن الله محابسيني حسب ستك أبرك سوقيني هي حبتي إكني تكمي روسيا تجو حتكي يوكرينكي سودونكي كونو يكيه مراي حسب أبرك سوقتي يكني حبتمي تومر تجو حتكي لباتنكي فريكيه مريكا كبدي عندي يوكرينكي روسيا أتبرد سكته هي أكيني توكل حبتيك أبينمي توايكادونا كرينيلو أسباب فلاديمير زيلينسكي ردي ميتونا كادونا روسيا كي إكرام فنيه فنت ستلوك أبيتي أرحي كادونا ستواي كي فنت يكي يكحلق الرسونه مقو مبلولا أي فكون لو ممكن ورسنين مي أكيد تكو إكران كي روسيا تكو حتى كي لما الفكي تبان كي فريه كي فنت كي نحرب الستة تبان كي سيدي حلفي كي مركني شعبك إدي ربتمي توايتو كلي محابسيني حسبت ستك أبرك سجيني هي كني ستة حبين أبوكو سكتين ملاقوكو ضد الداكستير داكو نتوفي ميتنك تاديه ودريكتنا هنداقونا قونا فم معك راعي معك السواي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.